سلام البنات، وينكم؟ بكم شي لاباس؟ ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم جيتكم فيديو جديد في دار حماتي باش تحضر كسكسي العولة. بعد ما كسكست الكسكسي وكل شيء جيت باش نحضره ونفورو. حطيت الكسكسي يتفور، نحط فيه هذيك فيه شيش ورد باش تعطي فيحة للكسكسي. لهنا بعد ما تفورنا الكسكسي جيت باش نحطو. طيبنا اليوم كسكسي البنات، جي ودكم لنشهيكم. طيبنا الفطور كسكسي. هنا نفرغو ونحطو في، حاطينه على ملحفة، نحلو كما كاكا ونغطيه، ومن بعد حماتي تعاودوا بالغربال، ومن بعد نطلعوه للشمس. كي تغطيه يزيد يصفر لنا الكسكسي. حماتي تحضروا كيكة من العام لعام. هنا جيت نحضر العشاء باش نعمل كمونيه بالبقري. حطيت اللحم يتقلى ومش نزيدو طماطم مكعب. تنسونيش عاد البنات في الكومنتارات وفي ال j'aime، وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. هنا باش نحط الطماطم سيكام وخلاها تتقلى بالكدي بالكدي. نقليوها، خليها تتقلى بالكدي. وش نجي نحط لها شوية ملح وتابل وكرويه وثوم. والكمون نخليوه في الاخر البنات باش ما تكحلناش الكمونيه. هنا حاطه ماء سخون. كحلنا الكموني كي تحطو تو يكحلنا الكموني وزيد يعطيه مرارة. باش نحطو الفلفل الاحمر، حطيت لها. شو عاملين البنات؟ بيكم شي مانا لاباسه؟ محلاكم ومحلى كومنتاراتكم، بالحق يفرح قلبكم كما فرحتوا قلبي. هنا خلوها تغلي على روحها. لهنا حضرت، نودكم ونشهيكم على خير، وان شاء الله نهاركم مبروك.